عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم عن المحاضره السابعه في سلسله ازاي تقدر تحصل على 30 نقطه يوميا. ان شاء الله في المحاضره دي انا هختص البرايس اكشن بتاع يوم 15/7/2025، وعنوان محاضره النهارده هاو تو تريد بروبولشن بلوك. وعشان نفهم ايه هو البروبولشن بلوك هدخل على السلايد الاولى. على الفريم اليومي لو تاخد بالك انا عندي الشمعة السوداء اللي موجودة هنا هي عبارة عن اوردر بلوك. السعر نزل لها هنا بالشمعة دي التريد لسعر الاوبننج برايس للشمعة دي، والسعر بعد كده عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري. اذا الشمعة السوداء اللي موجودة هنا دي عبارة عن بروبولشن بلوك. طيب ليه؟ لأن البروبولشن بلوك هو عبارة عن شمعة متفاعلة مع اوردر بلوك، يعني الشمعة دي اوردر بلوك في حين منزل لها السعر، والسعر اتريد للاعلى عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري في الشمعتين دول. اذا الشمعه السوداء اللي موجوده هنا هي عباره عن بروبولشن بلوك ولكن من النوع الايجابي. وبالتالي لو تاخد بالك شمعه يوم 15 نزلت اتريدد البروبولشن بلوك ده، والسعر ابتدى يصعد للاعلى وسجل اول تايم هاي جديده على الناسداك. جميل جدا. لو نزلت على الفريمات الصغيره زي فريم الخمس دقائق، طبعا مش محتاج اقول لك ان انا لازم استخدم الجلسات عشان ابتدي اعرف حركه السعر هتكون ماشيه ازاي وليه، بناء على الفريمات الكبيره زي اليومي والاسبوعي. وبالتالي اكيد انت عارف ان جلسه اسيا تبدا الساعه 8 مساء. طبعا اللاين هنا ما طلعش معايا في الصوره ولكن انا بعيد عليك المواعيد. جلسه اسيا تبدا الساعه 8 مساء تنتهي الساعه 12 صباحا. جلسة لندن تبدأ الساعة 2 صباحا تنتهي الساعة 5 صباحا، كل ده بتوقيت نيويورك UTC-4. طبعا من التحديد ده أنا لازم أعرف فين الهاي واللو بتاعت كل سيشن، وبالتالي الهاي بتاع جلسة آسيا هتلاقيه موجود هنا، اللو بتاع جلسة آسيا موجود هنا، وبعد كده من 12 ل 2 ده بريك، ومن الساعة 2 للساعة 5 دي جلسة لندن. لو تاخد بالك ان جلسه لندن اللو بتاعها متسجل هنا والهاي بتاعها متسجل هنا. وطبعا مش محتاج اقول لك ان اي حاجه انا عامل لونها باللون الجراي ده معناها ان السعر سحب الليكويديتي اللي موجوده هنا، بمعنى ان انا جلسه اسيا كانت موجوده هنا، السعر في لندن طلع ليكويد جلسه لندن فبالتالي مخلي لونه باللون الجراي، وقمه جلسه لندن السعر سحبها في البريك قبل افتتاح جلسه نيويورك. وبالتالي اي حاجه باللون الاحمر ده معناه ان ده قاع الجلسه، وبالتالي طول ما هو موجود باللون بتاعه وبالتالي ده معناه ان السعر ما سحبليش الليكويديتي اللي موجوده هنا. هدخل بقى على السلايد اللي بعديها. طبعا هنا ده على فريم الدقيقه، انا هنا نزلت على فريم ال1 مينت او فريم الدقيقه وحددت الرينج بتاع الساعه 9:30 للساعه 11. ليه؟ اشمعنى التوقيت ده؟ لان ده توقيت جلسه نيويورك. لو تفتكر من المحاضره اللي فاتت انا قلت لك في حاله ان انا كان تحيزي بولش لازم اشوف حركه فيك او حركه معاكسه للاتجاه الصحيح في بدايه جلسه نيويورك. لو تاخد بالك الساعه 9:30 السعر افتتح نزل بقوه زي ما انت شايف. طبعا لما نزل ما نزلش المستوى عشوائي، السعر نزل اتريد لجلسه لندن او قاع جلسه لندن، بالتالي السعر هنا سحب لي اللو بتاع جلسه لندن، السعر كون لي لو هاي، السعر نزل خد لي القاع السابق، وبعد كده شفت انطلاقه قويه في السعر. طبعا الانطلاقه القويه في السعر دي ما كانتش عشوائيه، بل بالعكس السعر كسر لي السوينج هاي اللي موجود هنا، كسر لي السوينج هاي اللي موجود هنا، وكسر لي السوينج هاي اللي موجود هنا. وبالتالي لو دخلت على السلايد اللي بعديها هتلاقي ان انا هنا كان عندي انفرجن فير فاليو جاب موجوده هنا، وعندي باي سايد ليكويديتي موجود هنا، والسعر سحب لي قاع جلسه لندن زي ما انت شايف هنا. وهنا الماركت ستراكشر شيفت، ادي هاي هاير هاي لور هاي، ده سوينج هاي، السعر صعد بقوه كسر لي القمه اللي موجوده هنا، القمه اللي هنا، القمه اللي هنا، والسعر اتريد للاعلى باتجاه الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا الانتري بتاعتي كانت من الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا. الستوب لوس بتاعي كان عند ال 50% من الجاب دي، لان انا كنت عارف بنسبه 90% السعر مش هيوصل للجاب اللي موجوده هنا، وبالتالي لو السعر وصل لها كنت انا بس محتاج اشوف انستتيوشنال اوردر فلو انتري دريل، يعني السعر ما يوصلش اصلا للابر كوادرنت من الجاب اللي موجوده هنا، يا دوب ما ينزل 1 تاتش واشوف السعر يصعد بقوه للاعلى. طبعا ده الباي سايد ليكويديتي اللي انا استهدفته في التريده دي، والانتري كانت من النقطه دي، والتيك بروفيت كان عند الشمعه دي بمعدل 32 نقطه. وبكده انا ابقى انتهيت من المحاضره، وهسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وان شاء الله الاسبوع ده يكون اسبوع موفق عليكم جميعا كده يا رب.